منطقة عفرين كردي التي تم احتلالها من قبل فصائل ما يسمى بالجيش الوطني السوري الموالي للاحتلال التركي. نعلم أن تلك الفصائل الموالية للمعارضة مارست كل أنواع انتهاكات والموبقات، ولم يتركوا موبقة إلا وارتكبوها من القتل والخطف والابتزاز وطلب الفدية واستيلاء ممتلكات وحتى التغيير الديمغرافي والتهجير القسري بتهجير السكان الأصليين. المناطق التي حدثت فيها اشتباكات باسوطة وعندارة وقرزيحل وبرج عبدالله، ما أدى إلى إصابة المدنيين وفقدان البعض لحياتهم، بينهم السنة من قرية قرزيحل. لكن شيء آخر، نعلم أن دخول هيئة تحرير الشام أو جبهة نصرة سابقا كانت بمساعدة بالدرجة الأولى من السلطات الاحتلال التركي في عفرين، عندما عقدت اجتماع فيما بين الاستخبارات التركية وبين هيئة تحرير الشام وفصائل الموالية أو التي بايعت هيئة تحرير الشام من العمشات والحمزات وأحرار الشام وفيلق الشام. واتخذوا قرار آنذاك بطرد الجبهة الشامية والفيلق الثالث من عفرين لعدم قيام هذه الأخيرة بتنفيذ سياسات تركية على أرض الواقع لدخول هيئة تحرير الشام من دير بلوط ومن غزاوية إلى عفرين والسيطرة خلال 24 ساعة على معظم مناطق في عفرين وخاصة المدينة، ذلك بانسحاب القوات الخاصة التركية منتشرة على نقاطها داخل مدينة عفرين وانسحبت إلى قواعدها مسرحية هزلية بإشراف الاستخبارات التركية، التي أدت في النهاية إلى انسحاب الجبهة الشامية من عفرين، وكان ذلك بمثابة شرعنة سيطرة هيئة تحرير الشام على عفرين الأمريكية في دمشق، التي أعلنت بيانها بأن هيئة تحرير الشام إرهابية وعليها تغادر المنطقة. سرعان ما قامت تركيا ببروباغندا إعلامية بانسحاب الهيئة عبر شريط مصور وبقائها في عفرين تحت رايات وشارات العمشات والحمزات وأحرار الشام، وأيضا ضمن الشرطة العسكرية والمدنية في ضمن جهاز الأمن العام الذي يضبط مدينة عفرين بالكامل، وبقاء ممثلين للهيئة في كل الجوانب الإدارية والسياسية والاستخباراتية والعسكرية كلها، على الرغم ادعائهم بانسحابها، لكنها لم تنسحب وتشارك الفصائل في انتهاكات. وما زاد على كاهل المواطنين العفرينيين شيء آخر، هو كانت الفصائل تفرض الأتوات على المواطنين خاصة في مواسم الزيتون، كل فصيل وفق المنطقة الخاضعة لسيطرتها. أما الآن زاد شيء آخر، فهو نسبة 5% من ضريبة تحت مسمى الزكاة بالإضافة إلى الأتوات الأخرى. يعني هذه الفصائل التي موالية للتحرير الشام قامت بفرض الأتوات لصالحها بالإضافة إلى تحصيل 5% لصالح الهيئة لإرضائها ولاستمرار في فرض انتهاكاتهم وممارساتهم بحق السكان الأصليين. الانتهاكات التي كانت تمارس في عفرين وخلال سيطرة الهيئة بعد يومين بأنها ستقوم بمحاسبة الجنات والفصائل، وبأنها ستركز على الموضوع فرض الأمن والاستقرار.